انا معاقة يا خيي، انا معاقتي بقلبي، راحت داري، راح بيتي. صلي على النبي، صلي. جد الطيارة اهلي واولادي طلعوني من تحت رديني. طلعنا من تحت رديم والله. والله طلعوني جابوني لهون، كل شيء والله خلو جيت لك ما انا. الله يدمر مثل ما دمر هالعالم. انا معاقتي بقلبي، يا هالدول ما انا شايفتنا. الله يدمر. ما أنا شايف. هي الوحيدة ما عندي 3 ايام لا اجاني اكل ولا اجاني شرب، داري راحت.